ما نعطيك صوتي كان ما تتنظموا، كان ما نوليو منظمين اكثر في الحوارات نتاعنا وفي les discours نتاعنا، وكيف نحكيو ونعطيو صوره باهيه للبرا والداخل من تونس. لازم تسمعوا المواطن شنو يحب في القناعات نتاعو، في شنو مطالبه، لوين يحب يوصل، مش شنو انتوما طموحاتكم، مش شنو انتوما الحاجات اللي تحبوا تعملوها. ما نحبوش مجلس جديد كيما اللي تعدى قبل، كيما اللي صار، ناس تجي باش تعبي elle profite le maximum باش تدخل هي فلوس في ال4 سنين هذوكم ولا في ال5 سنين، ومن بعديك تخلي معناتها اهل البلي في البلي كيما نقولوا، يجيو اللي بعدهم يعاودوا من اول وجديد وكهو.